انا خوتي هضرت مع كسابه كيجيو يحسنوا عندي، كتهضر معاهم تيقول لك اودي راه كاين الغلا، راه كاين الغلا ماشي ما كاينش. هاد النقطة هادي متوجهه للعيالات المجوجين وحتى الوليدات. الا شفتوا هاد الفيديو هذا، باباك الا جاب لك واحد الحولي صغيور، ولا انت كاميرا وراجلك جاب لك واحد الحولي على قد الحال، ما تجيش تقولي له علاش جبتي لنا هاد الحولي هذا ولا شي حاجة. بوسي له راسو حيت جاب لك هاد العيد هذا، بوسي له راسو حيت جاب لك هاد العيد هذا. انا مثلا شفت واحد الفيديو ديال واحد الحولي ب7 المليون، كنجي لعند الاخر كنقول له واش شتي هاد العيد هذا، وراه الناس راهم غيعيدوا ب7 المليون. السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى الله يكون كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غيكون فيديو على حساب العيد الكبير. العيد الكبير اخوتي اللي الناس مازال ما عارفاش منهم انا واش غنعيدوا ولا ما غنعيدوش. عيدنا كاين مشاكل، ما عيدناش كاين مشاكل. حنا اخوتي هذا الفيديو هذا كاملين غنفهموا فيه بزاف ديال الحوايج بالمفهوم ديالي انا. المهم الخوت، هذه عامين دازت فوق ما كيقرب العيد الكبير كنبداو نطيحوا في نفس المشاكل. ديما تنقولوا بلا راه هذا العيد اللي راه داخل راه فهمتيني جاي مشحر، جاي غالي، جاي هادي، جاي كذا. ولكن فاش كنمشيو نشريو راه كتلقى ثمن مناسب. هادو الاعوام اللي دازوا، الناس اللي شراو في داك العام اللي داز، اللي شراو في الاخر حتى الاخر بقى 3 ايام العيد راه لقاو الغلاء. ولكن الناس اللي شراو بكري راه كانوا الاثمنه جد مناسبة. وانا في الاخر ديال الفيديو غادي نقول لكم شحال شريت انا. ولكن يا خوتي دابا المشكلة فين كاينه؟ هي كاين شي بعض الكسابه تيكون عندهم واحد الحواله ديال فهمتيني ديال la race اللي كيكسبوا بهم، وكيتحطوا فيديوهات ديالهم في الانترنت وتيطلبوا فيهم اثمنه خيالية، والناس كيمشيو غالطين كيسحابوهم هذوك راه الحواله اللي غادي نعيدوا بهم حنايا. وبنادم ما فاهمش وما عارفش وكيصدق في مشكل، وديما والهضره كتقول راك عارف حنا المغاربة كيفاش دايرين. انا مثلا شفت واحد الفيديو ديال واحد الحولي ب7 المليون، كنجي لعند الاخر كنقول له واش شتي هاد العيد هذا، وراه الناس راهم غيعيدوا ب7 المليون، وراه كذا حولي فهمتيني يمشيش داير 140 150 160. راه مشكلة خوتي بزاف، راه بزاف فهمتيني. راه شنو هي؟ راه الفتنة، راه الفتنة هي اللي كتدمر مجتمعات. راه داك الفتنة وداك التوشويش راه بزاف. شتي شي حاجة خصك تاكد منها، تعرف شنو كاين. انا خوتي هضرت مع كسابه كيجيو يحسنوا عندي، كتهضر معاهم تيقول لك اودي راه كاين الغلا، راه كاين الغلا ماشي ما كاينش. ولكن راه كاينين الناس اللي فهمتيني ما عندهمش، راه كيشوفوا حواله اللي تيكونوا صغيورين على قد الحال، على قد الثمن ديال الجهد ديالهم وكيتقداوهم. كل واحد كيمشي على قد الجهد ديالو. كاينين الناس اللي مثلا بهم 5 د الناس ولا 6 د الناس وتبارك الله مثلا مسك عليهم الله يشريو حولي حتى ما عرفت شحال فهمتيني، هذاك راه رزقهم هذاك وشغلهم هذاك. ولكن كاين الناس اللي مساكن ما عندهمش وفقراء وعلى قد الحال بحالي وبحالهم حتى هما، كتمشي كتشري ثمن، كتشري حولي بثمن مناسب، داكشي اللي تيقدك نتايا، داكشي اللي غادي تحس به انت غيرضيك. ولكن واحد الحاجة واحدة اخرى حتى هي اللي بغيت نوضح ليها على حساب العيالات. العيالات راكم عارفين هذا، راه هاد النقطة هذه متوجهه للعيالات المجوجين وحتى الوليدات. الا شفتوا هاد الفيديو هذا، راه هاد الايامات راه القضية حامضه، راه القضية حامضه ديال بصح، حامضه. فلوس ما كايناش والخدمة ما كايناش والمصروف كثير. راه داكشي اللي كتخدمو راه كتصرف اكثر منه اللي كتصرف في المصروف. باباك الا جاب لك واحد الحولي صغيور، ولا انت كاميرا وراجلك جاب لك واحد الحولي على قد الحال، ما تجيش تقولي له علاش جبتي لنا هاد الحولي هذا ولا شي حاجة. بوسي له راسو حيت جاب لك هاد العيد هذا، حيت جاب لك باش تعيدي، ماشي تقولي حكا الجيران راهما فهمتيني شراو حولي 100 وما عرفت شحال، وانت جاب لك حولي ب 20 ولا بكذا و30 فهمتيني، وتجي وتبقاي تقولي له فهمتيني. راكم عارفين العيالات كيفاش دايرين في هذا الوقت هذا فهمتيني، وبزاف والجيران بيناتهم، الاخرى شرات بقدا وقدا والاخرى شرات بقدا وقدا، وانا راجلي جاب لي بقدا وقدا. هادشي راه ما كاينش اخوتي، راه ما كاينش. راه هاد العيد هذا راه vraiment قاصح، راه قاصح. حولي اللي كنتي كتشريه ب 30 هاد العام غادي تشريه ب 40، راه زايدة فيه 500 درهم ولا اكثر. المهم انا اخوتي الاعياد اللي دازوا 2 عامين ديما تنسمع بلا راه الغلا، ديما تنسمع بلا الغلا، و vraiment كنبقى نتستريسا. تنبقى نقول يا ربي عندك نمشي ما نوفرش، عندك نمشي ما نديرش، عندك نمشي ما نفعلش، عندك نمشي. كندير الجهد ديالي. وبالنسبة لي انا كحلاق وخدام كندير الجهد ديالي ديك 30 34، فهمتيني؟ هذا هو الجهد ديالي. العام اللي دوز مور كورونا شريت ب 31 وما لقيتش ديك الساعات، صافي شريت واحد الحولي ب 31، ما شاء الله، ما كبير ما صغير، داكشي اللي قسم الله. العام اللي داز شريت ب 29، انا كنت داير على حساب 30، لقيت حولي ب 29، حتى هو تبارك الله على قد الحال، داكشي مزيون واعر تبارك الله. وعيدنا بسلام وامان. المدام ما قالت لي حولي جبتيه لنا صغير، الوليد حتى هو عندي مازال صغير تبارك الله. داز العيد بخير وعلى خير، الحولي تبارك الله صدقنا منه وكلينا منه وشاط الخير لقدام. اذا راه كتبقى مسالة ديال القناعه، خاص الانسان يقنع. انت يا المراة خصك تقنعي بلا راه راجلك منين جابلك باش تعيدي، جابلك خروف ولا خروفه، خصك تقنعي. المهم بعدا راجلك راه جابلك خروف ولا خروفه وغادي تعيدي وغادي تاكلي اللحم. راه كاينين الناس اللي راه مساكن راه ما لقاوش باش يعيدوا، راه 500 درهم باش يحيدها في فلوس المصروف باش يحطها باش يجيب لك العيد راه ما لقاهاش، راه ما لقاهاش. راه حنا كنعيشوا في واحد الوقيته اللي راه vraiment صعيب. اذن خصنا نراعيو اخوتي، خصنا نراعيو راسنا والوالدينا والعيالاتنا حتى هما يراعيونا، وليداتنا حتى هما خصهم يراعيونا باش يشوفوا ويعرفوا شنو واقع. داك العام اللي داز كنت شفت واحد الديكور اللي مازال مترسخ لي في دماغي. مشيت نشري لواحد في واحد الكوري، فاذا بيا واحد السيد جاب ولده وبنته ومشى، وانا عارف هذاك السيد بلا حاله ضعيفة ماشي زعما شي حاجة اللي، ومشى بغى يشري الحولي، ف بقى تيقلب ديك 60 كدا و60 بحال هكا. بقى واحد الخريف راه ما شاء الله، راه ما شاء الله، راه خروف ما شاء الله، داك الشيء متكتك. ف قالت له بنتو هذا راه صغير، قالت له شوف لنا شي حولي كبير، ومشى مسكين داير بهضرتها، مشى تيقلب وداك الشيء. وفي التالي فاش ما لقاش وما لقاش جهد، فاش جاب هذاك اللي بكدا و60 بقات كتنقر عليه، هو يجي مول داك الكوري الله يرحمو عليها كلمة، قال لها بنتي راه باباك راه فهمتيني راه المصروف ديالو راه جاي الدخول المدرسي، جاي العيد، ها شنو كاين، راه خصو يشري لك البيسه، خصو يشري لك فهمتيني الكتوبه، خصو يشري لك هادي. اذا راه خصك تراعي لباباك. هاد الحولي هذا اللي شرا لك راه شرا لك حولي ما شاء الله كبير وقدو قداش. راه كاينين الناس اللي راهم ما معيدينش كاع في خطره، ما عندهمش باش يعيدوا. وديك البنية ويا الضرب قم وسكتات. وين العيب ماشي في البنية، العيب في الاب، لحقاش الاب خصو يربي وليداتو على حساب القناعة، بلا انا خدام فهمتيني عندي واحد شوية ديال الفلوس وداكشي اللي جبتو خصهم يقبلوا عليه فهمتيني يقبلوا بما قسم الله. ولكن منين انت اي حاجة قالوها لك تمشي تكلف وتسلف وتمشي تجيبها، واحد النهار فاش غادي تعكل راه فهمتيني ما كاينش اللي غيرحمك، لا وليداتك ولا مرتك. ونتمنى من الله يكون ال message وصل ونكون فهمت لكم داكشي اللي بغيت نوصلو لكم اخوتي. وتحياتي لكم، وكان معكم رشيد كرم الجود والكرم، تحياتي لكم.